باهي سيدي، السلام عليكم، مرحبا بكم. كيما هبط معنا فيديو شابتر نيميرو زيرو سميتو، ولا فيديو زيرو اللي عملت فيه انيسياليزاسيون لانفورماتيك. شنو هو الانفورماتيك، شنو هي الماتير تقراو فيها، ليش تقراو فيها. واللي نشوف انه هو فيديو مهم على الاخر. قبل ما ندخل في الكور لازم التلامذة تعرفوا فما برشا ضايعين في الانفورماتيك. علاش؟ خاطر البروفيت ما عملوش انيسياليزاسيون للتلامذة، شنو فاش تقراو، ليش تقراو كذا، يدخل ديريكت في الكور، وهذيك حاجة غلط. باهي اللي ما تفرجش في الفيديو يرجع يتفرج فيه، وتنخلي لكم اللين في الديسكريبسيون لوطا. لا اله الا الله محمد رسول الله. نبداو تو في الشابتر الاول اللي هو ستركتور دو دوني. نبداو اول حاجه نوسيون دو كونستانت، définition d'une constante. باهي une constante est un objet dont la valeur reste fixe tout le long de l'exécution du programme. Il est caractérisé par son nom اللي هو l'identificateur unique et sa valeur. كيما عندنا هنا exemple p égale 3,14 واكزومبل اخر ميساج égale bonjour. باهي اش معناها الحديث هذا؟ الكونستانت شنية هي؟ كونستانت هي حاجة ما تبدلش لو لون دي بروجرام. بار اكزومبل تاخو فاريا كونستانت تسميها بي هذيا من بداية البروجرام لنيوفا تبقى 3,14 ما تبدلش، ما تنجمش تتبدل. ميساج فيه بونجور يبقى بونجور من بداية البروجرام لنهاية البروجرام، ما يتبدلش. معناها الفالور نتاعها ما تبدلش لو لون دي بروجرام. باهي كيفاش نعملو ديكلاراسيون دين كونستانت؟ في الاناليز ولا الالغوريثم نستعملو التي دي او اللي هو تابلو دو ديكلاراسيون دي اوبجي. كيما نشوفو هنا نجيو نعملو هكا اوبجي وهنا تيب ناتور. باهي لوبجي شنو نحطو فيها؟ نحطو فيها ليدونتيفيكاتور ولا النون تاع الكونستانت اللي هو ديما تلقاوه هكا بي بار اكزومبل ولا اكس ولا ايغريك ولا زد، يعني اسم الكونستانت هذيك. والميساج التيب وناتير نحطو فيها التيب هي دو تيب كونستانت كما قلنا، والناتير تحط فيها الفالور الموجودة في وسطها 3,14. دونك باش نديكلاريو بي est un constant فيها 3,14 نكتبو بي constant égale 3,14 ميساج constant égale bonjour. باهي نورمالمون واضح هكا. نتعداو للديكلاراسيون في الباسكال. اون باسكال كونستانت نكتبو هكا، نجيو من الاول بعد ما نكتبو كلونتيت هذيك نكتبو const nom de constante égale الفالور دو constante بوان فيرغيل. nom de constante اللي قلنا هو ليدونتيفيكاتور بار اكزومبل هنا بي، والفالور كما قلنا هنا 3,14. دونك باش نجيو نديكلاريوها في الباسكال هذا اكزومبل باش ديكلاري بي ou bien message تعمل بي égale 3,14 point virgule message égale bonjour entre deux apostrophes خاطر message point virgule. باهي remarque la valeur qui prendra une constante nous renseigne sur son type. معناها الفالور اللي تاخذها الكونستانت تدل على التيب نتاعها. on utilise les constantes pour rendre le programme plus lisible et facilement modifiable. معناها الكونستانت رانا نستعملوهم باش تخليو البروجرام يتقرا اسهل ونجمو نغيرو فيه اسهل. بار اكزومبل بي ما نبقاش نعمل بي نديكلاري بي ومن بعد في وسط البروجرام نعطيها فالور 3,14 ونخليها هكاكا ونستعملها. لا، نجيو من الاول ملي نديكلاريو فيها نعملو بي ايكال 3,14 معناها راهي باش تاخذ الفالور هذيك وماهيش باش تبدل لو لون دي بروجرام. باش نبقاو نخدمو باه كي تقولو بي يعرفها ديريكت 3,14 البروجرام. باهي هذايا ابروبو الكونستانت. تاو لي فاريابل. définition d'une variable. Une variable est un objet dont la valeur peut être modifiée à tout le moment. Lors d'exécution du programme, elle est caractérisée par son nom, son type et son contenu. معناها الفاريابل هي حاجة تنجم تتبدل على طول البروجرام مش باش تبقى فيكس. بار اكزومبل تاخو اكس بعد تعطاها 3 في وسط البروجرام، بعد تبدلها 2 5 3 في الاخر تخرج لك 8. حاجة عادية معناها اللي هي باش تتبدل في طول البروجرام باش يصيروا عليها ديزافيكتاسيون تتبدل. دونك الفرق بين لي فاريابل و لي كونستانت، لي فاريابل اللي يتبدلوا لون دي بروجرام ولي كونستانت لا. باهي ديكلاراسيون دين فاريابل كالعادة في الاناليز ولا الالغو نستعملو تي دي او اللي هو تابلو ديكلاراسيون دي زوبجي. نكتبو هنا اوبجي نحطو تيب ناتير. باهي في الاوبجي نكتبو الاسم ولا ليدونتيفيكاتور اللي حكينا عليه بار اكزومبل ان اكس تي اللي هو،
وفي الكاز هنا نتاع تيب ناتور نكتبوا التيب نتاع الفاريابل هذيك، اسكو هي انتي ريال بوليان. ديجا فما 5 تيبا واش نحكيو عليهم بعد شوي. في الباسكال نجيو هنا بعد ما ديكلارينا لي كونستانت نتاعنا نكتبوا فار، نكتبوا النون دي فاريابل اللي هو هذايا هنا كاتبينه في لوبجي، وتيب دي فاريابل اللي هو كاتبينه هنا، و بوان فيرغيل. باغ اكزومبل عندنا الان هنا انتي باش نديكلاريوها نكتبوا فار ان دو بوان انتجر بوان فيرغيل x x de point réel point virgule. Ben, remarque, les opérations permettent de changer le contenu d'une variable est appelée affectation. On la note par les flèches avec. معناها كي باش نجيو نعملو modification على un objet ولا un variable نستعملو l'affectation السهم هذاك. par exemple نعملو x reçoit السهم هذاك 5 هذيك تسمى affectation. باهي باش ما نفوتكمش بالحديث برشا اش معناها فاريابل واش معناها كونستانت. هي احسبوها كيس وباش تحطوا فيها حاجه معينه. الكيس هو ليكس هذاك، وال تيبو ناتير هذيا معناها نوعيه الكيس ولا حاجه كيما هكاك حسبوها، والكونتيني اللي باش تحطوا في وسطها هو الكيس اش باش تصب فيه. حتى نزيدو شويه تفهموا لحظه برك. Un identificateur est composé d'une suite de lettres non accentuées et de chiffres. Le premier caractère doit être une lettre. Le symbole tiré bas avec tiré 8 est considéré comme une lettre. باهي اش معناها الشيء هذا؟ قالك ان identificateur est composé d'une suite de lettres. معناها l'objet هذيك اللي باش تعطيها الاسم ولا الفاريابل تكون une suite d'une lettre. par exemple x x3 x5 lettre non accentuée معناها ما تنجمش تستعمل بالابوستروف. et des chiffres. البريمير كاركتير معناها اول كاركتير ما ينجمش يكون رقم، والتيري با هذيك نحسبها لتر. باهي باش نعطي اكزامبل واحد. باهي la langage Pascal ne distingue pas les majuscules et les minuscules dans un identificateur. exemple باك هذيا ماجيسكيل هي نفسها باك هذيا ب ماجيسكيل والاخرين مينيسكيل هي نفسها كي تكتبها الكل مينيسكيل، معناها الكلهم يعبروا على نفس الفاريابل. معناها الباسكال كيما تكتب له هذي كيما تكتب له هذي كيما تكتب له هذي كلهم نفس الفاريابل. باهي فما اكزرسيس 5 باج 21 قالك الاكزرسيس عطاك دي نون دي فاريابل، قالك اسكو صحاح ولا غالطين، وكان غالطين قولوا لي علاش. الاولى كود برودوي مكتوبه هكا هذه غلط علاش؟ خاطر هنا بين كود وبرودوي ما لازمش تكون فما اسباس باش تحسب فاريابل. كود بليس برودوي غلط علاش؟ على خاطر البليس ماهيش حرف وماهيش رقم وماهيش تيري با. كود تيري با برودوي هذه صحيحه. 3 ايتاب هذه غلط علاش؟ خاطر الفاريابل ما لازموش يبدا بشيفر 3 ما لازموش يبدا بشيفر جمله هو. كاباسيتي هذه غلط علاش؟ خاطر فما او اكسون ونحنا قلنا لي ليتر نون اكسونتيي كيما تشوفوا. باهي دون لا لانغاج باسكال لا ديكلاراسيون دي اوبجي في كوم سوي. هذايا من الاول هنا نكتبوا بروجرام اسم البروجرام بوان فيرغول يزيدو سي ار تي هذيك ديما تتعاود. بعد نعملو كونست ونعملو ديكلاراسيون دين كونستانت اللي عندنا الكل، وبعد نعملو فار ونعملو ديكلاراسيون دي فاريابل اللي عندنا. بعد نعملو بيجين واند هنا نعملو الكود دي بروجرام حسب المطلوب منا. باهي اكتيفيتي soit la séquence suivante x reçoit 10 y reçoit 15 x reçoit y ou y reçoit x. Donnez les résultats de l'exécution de cette séquence. باهي نمشي للبانت شويه باش نفهمكم شويه. باهي كما قلنا كما قلت لكم وحكيت لكم قلت لكم الفاريابل احسبوها هي كيس كما هكا. نحنا عندنا هنا فاريابل اكس هذيك الكيس وهنا فاريابل ايغريك. باهي ما نعرفش نرسم ديزولي عاد. دونك قالك هنا x reçoit 10 هذه لافيكتاسيون الاولى و y reçoit 15 هذه لافيكتاسيون الثانيه. نمشيو انستركسيون بار انستركسيون. الانستركسيون الاولى اش تعطينا؟ الاكس نحطو فيها 10 نجيو هنا نكتبو 10 والجريك نحطو فيها 15. باهي بعد اش قالك؟ قالك x
رسوا y. اش معناها x رسوا y؟ x رسوا y معناها الفالور في اليكغيك هنا باش تحطها في الاكس. كي باش تحط انت فالور من اليكغيك هنا في الاكس، راهي الفالور نتاع باش تهزها كيما هكا، كاينه هي الفالور موجوده هنا، باش تهزها تبقى موجوده غادي، وتجي تعوض الفالور اللي موجوده في الاكس كيما هكا. دونك باش تولي عندنا هكا. بعد اش قالك اكس y رسوا اكس، y باش تحط فيها الفالور الموجوده في الاكس، باش تهز هذه كالعاده الفالور في الاكس وتحطها في اليكغيك، تبقى هنا كانس وهنا كانس. دونك هو اش طالبك هنا؟ قالك دوني لا ريزلتا دو ليكزيكسيون دو سيت سيكونس، قالك اعطيني ريزلتا في الاخر باش تطلع كيما شفنا هنا باش تطلع 15. هذه الانستركسيون ترسل الانستركسيون معناها تورناج لا مان. الانستركسيون الاولى باش تعطينا ملولهم الاكس واليكغيك فارغين. بعد الانستركسيون الاولى الاكس باش يولي فيها 10 كيما تشوفوا اليكغيك تبقى فارغه. دوزيام انستركسيون الاكس ما فيها 10 تبقى 10 خاطر ما مسيناهاش، واليكغيك يولي فيها 15. تروازيام انستركسيون الاكس نحطو فيها الفالور دو اليكغيك، هنا عندنا اليكغيك فيها 10 والاكس فيها 15، نحطو ال 15 هذيا في الاكس باش تعطينا الانستركسيون الثالثه، دونك الاكس تتبدل تولي 15. الانستركسيون الرابعه الاكس تو نهزو نحطها في اليكغيك باش تعطيك هنا 15، دونك باش تبقى 15 مش باش تتبدل. La valeur de x est 15 ou la valeur de y est 15. B. Un autre exercice. Écrire une séquence permettant de permuter deux variables en utilisant un variable intermédiaire, auxiliaire ou temporaire. B. طلب منك هنا قالك عندي دو فاريابل فيهم دو فالور، نحب نعمل permutation، يعني الفالور اللي في الاكس تولي في اليكغيك والفالور اللي في اليكغيك تولي في الاكس en utilisant un variable intermédiaire ou bien auxiliaire. باهي يقولك intermédiaire auxiliaire ou temporaire راهي نفس الحكاية. باهي اش باش نجيو نعملو نحن قبل ما نوريكم التورناج على ما نجي نفهمكم هنا شوية. نرجعو للتالي. باهي عندنا الاكس حطينا فيها 10 واليكغيك حطينا فيها 15. اش نحبو نعملو؟ الفالور في اليكغيك نحطها في الاكس والفالور في الاكس نحطها في اليكغيك، يعني الريزلتا في الاخر اش لازمها تخرج لنا هنا 15 وهنا 10. هذايا وين لازمنا نوصلو. باهي دونك باش نوصلو هكا اش لازمنا نعملو؟ قالك تنجم تستعمل فاريابل اوكسيليير اللي هي كيس ثالث، هكا نسميوه مثلا وبيان زد ولا اللي هو. اش باش نعملو؟ انت عندك ثلاثة كيسين، سيبوزون هذايا كيس فيه جي وهذايا كيس فيه ماء وهذايا كيس فارغ. تحب كيس الجي تحطه في الماء وكيس الماء تحطه في الجي في كيس الجي. اش باش تعملوا؟ عندك كيس فارغ باش تجي ببساطة تحط هذه اللي عندك هنا تحطها في الكيس هذايا، ومن بعد تجي هذيا هنا تحطها في الكيس هذايا، ومن بعد تجي هذيا هنا باش ترجعها تحطها في الكيس هذايا. دونك باش تبقى لك الريزلتا هكا في الاخر. انت حاجتك هنا كما قلنا تولي عندك 15 وهنا تولي عندك 10، وصلت للغاية متاعك. باهي نرجعو للدوكيمون متاعنا. هذايا لي زانستركسيون كيفاش يصيرو. الاكس نحطو فيها 10 من الاول واليكغيك 15، دونك الاكس فيها 10 واليكغيك 15 بديت من هنا انا. دونك اش باش نعمل تو؟ كما قلنا الفالور في الاكس نحطها في الزد، هنا انا سميتها نحطها في الزد. دونك اش باش تولي عندنا الاكس فيها 10 اليكغيك 15 والزد تولي فيها 10. بعد باش نجي نعمل الفالور في اليكغيك نحطها في الاكس، اليكغيك نحطها في الاكس تولي عندنا 15 10، ومن بعد الفالور في الزد نحطها في اليكغيك باش تولي عندنا 10 15، وهذه باش تبقى فيها 10 مش ما تهمناش. احنا اللي يهمنا ان عملنا بيرميتاسيون بين الاكس واليكغيك. نورمالمون هذه واضحه، اللي ما فهمهاش سهله برشا. يجبد 3 كيسين في دارهم، كيس يصب فيه الماء وكيس يصب فيه الغازوز وكيس يخليه فارغ. اللي في وسط الماء الكيس الماء اللي في وسط الكيس نحبو يولي في كيس الغازوز، وكيس الغازوز نحبو يولي في كيس الماء. تستعمل الكيس الثالث، دونك وقتها تنجم تفهمها بالسهل. باهي دونك هكا صارت الحكايه. نشدو للاكس هذيا نحطها في الزد هذيا في البريمير ايتاب، دوزيام ايتاب اليكغيك نحطها في الاكس، والتروازيام ايتاب زد نصبها في اليكغيك. دوزيام اكزرسيس هذيا باش نعملو نفس الخدمه لكن سون utiliser ان فاريابل انترميديير، معناها من غير ما نستعملو الكيس الفارغ. هذه ما تنجموش تعملوها بالماء والغازوز الساعه.
جست معناها ماتيماتيك وتحفظها كما هي وتحطها واضحة برشا. باش تستعمل الديفيرونس écrire une séquence permettant de permettre deux variables sans utiliser une variable intermédiaire. دونك هكا باش تكون الانستركسيون السيكونس نتاعها نعملو x رسوا 10 و y رسوا 15. بعد الاكس نحطو فيها x بلس y، الجريك نحطو فيها x موان y، والاكس نحطو فيها x موان y. هذه يتحفظوا هنا من 3 ل 5 ديما نفسهم يتعاودوا. اش تعمل دونك تاخذ الاولى تحط فيها السو، بعد تبدل الفاريابل هذه وتبدل السيني، ومن بعد تبدل الفاريابل مرة أخرى وتخلي السيني. أحفظها هك، المرة الأولى تبدل الفاريابل الفاريابل منه والسيني، ومن بعد تبدل الفاريابل وتخلي السيني. هذيك مرة تنجم تحفظها. دونك في الانستركسيون الأولى الإكس باش تكون فيها 10 الجريك مازالت فارغة، في الانستركسيون الثانية فيهم 10 15 تو باش نبيرميتيو الإكس نحطو فيها إكس بلس يجريك اللي هي 10 بلس 15 إيكال 25 نحطوها هنا، والجريك باش تبقى فيها نفسها. كاتريام انستركسيون باش نحطو الجريك نحطو فيها اكس موان يجريك، اكس فيها 25 موان 15 نحطو 10. والسانكيام انستركسيون نحطو في الاكس اكس موان يجريك 25 موان 10 ايكال 15. دونك نحنا بدينا ب 10 في الاكس و 15 في اليجريك، وصلنا ل 15 في الاكس و 10 في اليجريك. هذوما لي ترواز انستركسيون كيما قلت لكم تحفظوهم ولا تكمروهم. هذاك كيفاش تعمل permutation entre deux variables sans utiliser un variable intermédiaire. باهي تيب دي دوني ستاندار تو كيما قلت لكم فما لي تيب باش نشوفوهم بعد. مش باش نركز فيهم برشا خاطر هذوما حاجة تعرفوهم، لكن هاو باش نفسرهم. هذا ديجا شابيتر طويل وممل خاطر جست فيه تعاريف مملة. باهي les types de données permettent de déterminer l'ensemble de valeurs qui peuvent être affectées la variable. Fixer implicitement l'ensemble des opérateurs valides sur ces variables. اش معناه؟ قالك التيب نتاع الفاريابل كي نقولو par exemple a de type entier ولا de type réel، نجمو نعرفو الفالورات اللي نجمو نحطوهم في الفاريابل هذاك. par exemple كيما قلت لكم بكري عندنا كيس، نجمو كي نعرفوا الكيس شنيا مناش مصنوع نجمو نعرفوا اش نحطو فيه. بار اكزومبل ما يجيش كيس قبليه بلاستيك تمشي تحط فيه حاجه سخونه على الاخر ينجم يذوب. هذاكش معناها نعرفوا اش نحطو فيه. فيكسي امبليسيتمون لونسومبل دي زوبيراتور فاليدي سير سي فاريابل، معناها نجمو نعرفوا شنوما لي زوبيراسيون اللي نجمو نستعملوهم عليه. باهي اول حاجه تيب اونتي. Le langage Pascal a 5 types entiers prédéfinis. Chaque type a un domaine de définition spécifique. موجودين في الكتاب page 11. يعني les domaines de définition تاع كل type، معناها منين لوين الانترفال، كيما نقولوا كبر الكيس قداش يهز. Attention, quand on manipule une variable de type entier, il faut faire attention au risque de déroulement qui engendre des calculs erronés. Le type convenable dans ce cas est long int. قالك معناها كي تبدا تحسب في ان اوبيراسيون رد بالك وانت تستعمل في لونتي انك تخرج من الرينج ولا المجال نتاع لونتي اللي هو نورمالمون من 32000 وشويه حتى موان 32000 وشويه ولا حاجه، ما نحفظش الرقم موجود في الكتاب باج 11. قالك وقتها كي تعرف روحك باش تفوت اش لازمك تعمل، تولي تستعمل long int. باهي نتعداو تو لي زوبيراتور اريثميتيك سير لي زونتيي. شنو هما لي زوبيراتور اريثميتيك اللي نجمو نستعملوهم سير لي زونتيي؟ اللي هما لي زوبيراتور ايزيير بليس والموان والفوا والسور. هذيك فما دو زوبيراتور اخرين نجمو نستعملوهم اللي هما الديف والمود. بار اكزومبل نعملو ا ديف بي ولا ا مود بي. الديف هذيا تعطينا الكوسيون واللي هو بالعربي نورمالمون خارج القسمه، والمود تعطينا باقي القسمه. باهي ديكلاراسيون اون باسكال. كيفاش تعمل ديكلاراسيون تاع ان اونتي؟ كما قلنا بكري نحنا ديكلارينا فاريابل باش نحطو اونتي دون لا لانغاج باسكال. Dans la langage Pascal, la déclaration d'une variable entière se fait comme suit. نعملو var واسم الفاريابل ومن بعد entier اللي هو التيب نتاع الفاريابل بوان فيرجيل. اكزومبل نعملو var
i فيرغول جي دو بوان انتجر بوان فيرغول اي و جي هذوما دو فاريابل ديكلاريتهم خاطر هما دو ميم تيب نحطوا اسم الفاريابل فيرغول الفاريابل الثاني فيرغول بلا بلا نكملوا الفاريابل الكل اللي دو ميم تيب اللي هو انتجر هنا ونعملوا بوان فيرغول. باهي نتعداو تو للتيب ريال اللي هو l'ensemble R. Les valeurs de type réel formant un sous-ensemble de l'ensemble des nombres réels R. معناها هي sous-ensemble في ال R. علاش sous-ensemble؟ خاطر فما رينج معين ما تنجمش تفوت وما تنجمش تاخد بلوس لانفيني ولا موا لانفيني. ديكلاراسيون ان باسكال كالعادة نعملو var اسم الفاريابل دو بوان ريال بوان فيرغول les opérateurs arithmétiques sur les réels plus ou le moins ou le fois ou slash هذيك. les fonctions arithmétiques standard اللي هما هذوما ترانك راوند لابيس اللي هي valeur absolue راوند اللي هي l'arrondissement اسكيير اللي هي الكاري فراك تعطيك البارتي فراكسيونيل اسكيير تي هي الروت سكوير معناها تعطيك راسين كاري راندوم الانت هذه تعطيك البارتي انتيريال. هاهما ديما تلقاو هنا في الالغوريثم كيفاش تكتبوهم في الباسكال كيفاش تكتبوهم. هذا اكزامبل عليهم. هنا البارامتر معناها هنا لونتري التيب نتاع لونتري والتيب نتاع السورتي وهنا الرول نتاعها شنيا. باهي نتعداو للتيب بوليان. l'expression qui en soit vrai soit fausse est appelée expression booléen ou logique. Une variable de type booléen ne peut prendre donc que les valeurs vraies ou faux. باهي قالك هما التيب بوليان هو expression logique. par exemple a de type booléen تنجم تاخو يا اما vrai يا اما faux يا اما صحيحة يا اما غلط. par exemple يقولك a reçoit ويحط لك قدامها expression ولا حاجة كان صحيحة تاخذ فري كان غلطة تاخذ فوق. باهي ديكلاراسيون تاعها في الباسكال تصير كيما هكا var اسم الفاريابل دو بوان بوليان بوان فيرغول. باهي الفالور بار ديفو نتاع ان بوليان اي فوس. باغ اكزومبل تعطيه تقول له دو تيب بوليان وبعد ما تحط فيها حتى اكسبرسيون ولا حتى فاريابل بار ديفو هي تاخذ فوق اللي هي فولس. باهي les opérateurs logiques sur les booléens هما ال A وال O وال O exclusif و non اللي هما في بالانجلي ولا en باسكال ال and وال or وال XOR وال not. دونك عندنا شوية اكزامبلوات هنا. par exemple A فيها true ال B فيها true هنا. not A اللي هي false معناها not A هي عكس ال A. not B عكس ال B اللي هي فيها true تولي false. A and B A et B مادامهم زوز true تعطيك true. كان عندك واحدة ترو وواحدة فولس تعطيك فولس يعني A and B باش تجي ترو لازم هذية ترو وهذية ترو باش تعطيك ترو. A or B هايك قالك يا اما ال A يا اما ال B معناها كي تبدا واحدة منهم ترو تعطيك ترو. A X or B هذية فيها اكسبرسيون خرمة كبيرة باش نعطيكم طريقة سهلة تقمروها بها. تسألوا السؤال اسكو ديفيرون معناها هل هذه مختلفة على هذه وإلا لا. كانهم مختلفين تعطيك ترو كانهم كيف تعطيك فولس. كانهم زوز ترو كيف تعطيك فولس كانهم زوز فولس تعطيك فولس. كي يبداو مختلفين تعطيك ترو. باهي ابليكاسيون قالك سوا l'algorithme suivant début calcul x reçoit 6 ال A reçoit x inférieur ou égal à 7 et x supérieur إيجال 0. دونك كما قلنا باش تعطيك هذه ال A هي دو تيب بوليان يعطيك اكسبرسيون اسكو الاكسبرسيون هذه صحيحة وإلا غلط هذه صحيحة ولا غلطة وهذه صحيحة ولا غلطة وبعد تعمل لهم ال A بيناتهم. دونك نحنا قلنا الإكس فيها 6 اسكو 6 انفيريور أو إيجال 7 صحيح 6 انفيريور إيجال 7 دونك هذه تاخذ فري اي إكس سوبيريور إيجال 0. دونك مادام الإكس سوبيريور إيجال 0 اللي هي 6 صحيح دونك فري اي فري كما قلنا اي تعطيك الزوز. لازم الزوز كيف فري دونك الأ باش تاخذ فري. بي قالك الإكس انفيريور أو إيجال 10 هذه فري و إكس سوبيريور 10 هذه فوق فري وفوق كما قلنا واحدة منهم مادام واحدة منهم صحيحة دونك البي باش تولي فري.
كيما تشوفوا هو التابلو من اللي ياخذ الكل فالور فولس، خاطر قلنا بار ديفو تاخذ فالور فولس، بعد الأ تاخذ فري، بعد البي تاخذ فري، بعد السي تاخذ فري. قالك إكس سوبيريور إيكال 10 هذيا فو، نون فو إيكال فري، نون فو إيكال فري. دونك هنا عندك فري و مادام عندك او هنا هذيا ما تهمش. فما اوردر في الحسبة هنا، اوردر بريوريتي كيما عندنا الأولوية مثلا اللي ما بين قوسين وبعد الضرب ومن بعد الجمع ومندري شنيا. زادا في الاي والاو والاور والاكسور عندنا أولوية. به به تيب كاركتير تشار اللي هو يكون ان شيفر ان ليتر ان سامبول. يعني تيب كاركتير ذي المهم يكون كاركتير واحد برك، كسوا حرف رقم سامبول بليس موا ات، المهم واحد برك. به وكل كاركتير كورسبون ان كود اسكي كي ان انتي انتر 0 و 255. هاكم الكل موجودين نورمالمون في تابلو في الكتاب باج 232. به نوتاسيون اون اناليز ا نكتبو ا انتر دوز ابوستروف، في الباسكال نكتبو ا انتر ابوستروف واحد. به الديكلاراسيون تاعها نكتبو فار كالعادة لي فاريابل نتاعنا اللي من التيب هذاك، ونعملو دو بوان نكتبو تشار و بوان فيرغيل. opérateur relationnel on peut comparer les caractères par exemple نقولو a ماجيسكيل supérieur à a minuscule اللي هي فوس، خاطر عندكم كي ترجعوا للكود اسكي نتاع كل حرف اش يعمل هو يقارن الكود اسكي نتاع الأ والكود اسكي نتاع الأ هذي، ونحنا نعرفوا الأ minuscule الكود اسكي نتاعها أكبر من الأ ماجيسكيل، دونك تاخو فو هنا. les opérateurs دون لالجو شنو هما لي زوبيراتور نجمو نستعملوهم عليهم، اما لوبيراتور ريلاسيونيل كما قلنا، ولا لوبيراتور نتاع الالغوريثم اللي هو ان. في الاناليز نكتبو دون. هذه ليش نستعملها باش نشوفو اسكو هذاك موجود في البلاصه هذيك ولا. دونك نقولو اكس دون ا دو بوان زد. اش معنى؟ قلتلو شوف لي لوج لي اسكو الاكس موجوده في الحروف بين الأ ماجيسكيل والزد ماجيسكيل وإلا لا الإكس ماجيسكيل. دونك تركزوا بين الماجيسكيل والمينسكيل هنا يفرق. في الباسكال تولي إكس إن أ دو بوان زد. باهي ابليكاسيون هذه تنجم تاخد معها اني ساهله. قالك اعطاك الالغوريثم سويفون، قالك ديتيرميني لو كونتيني دي فاريابل اكس ايغريك زد. قالك ليكس تاخد الاورد نتاع السي بلس هنا عندكم التابلو تنجمو تعاونوا بيه تشوفوا الاورد نتاع السي. الاورد تعطيك الاوردر نتاع السي معناها السي قداش الكود سكيم نتاعها، وتزيدو بلس هذيك تاخذها الفالور اكس. بريد هذيك تعطيك لي بريديسور نتاع يعني الحرف اللي قبل هذايا في الكود سكي في التابلو هذاك نتاع لي كود سكي. دونك هنا باش تعطيك اللي قبل دي هي السي ماجيسكيل انفيريور اب كيس بي، انفيريور اب كيس تعطيك البي ماجيسكيل و البي ماجيسكيل. اسكو سي ماجيسكيل اصغر من البي ماجيسكيل؟ غلط، دونك هذه تاخو فولس. و اورد هنا او تعطيك الاوردر نتاع او وتعطيك سي هاش اير. سي هاش اير هذه تردو شين دو كاركتير. دونك الاورد اللي هو باش يكون رقم نتاع الاو الرقم نتاعو في التابلو باش يمشي للزد سو فورم دو شين دو كاركتير. باهي نتعداو للتيب الاخرين اللي هو string chain de caractère. Une variable de type chaîne de caractère est une suite de données de caractères de 0 à 255. Notation en analyse نكتبو informatique وإلا الالغوريثم entre deux apostrophes كعادي. في الباسكال نكتبو informatique entre apostrophe واحدة، وكتبدا عنا هنا في وسط الجملة apostrophe نبدلها بدوز apostrophe. هذه لازمة في الباسكال. شين فيد هنا نعملو سي هاش رسوا ابوستروفيات نحلوهم ونسكروهم من غير ما نخليو اسباس بيناتهم، ديما لاسكن لبعضهم ما تظهرش كأني اسباس. في الباسكال نعملو سي هاش دو بوان ايغال وشين فيد هذيك بوان فيرغول. هذه شين فيد. الديكلاراسيون كما قلنا كالعادة نكتبو var اسم الفاريابل دو بوان سترينغ بوان فيرغول. بار اكزومبل عندنا var اسمه ميساج دو بوان تيب نتاعو سترينغ
var ch دو بوان تيب نتاعو string. السترينج هذيا ولا الشين دو كاركتير ينجم يكون اللونجور نتاعها من 0 ل 255. بريسيزيون دو لا تاي كي تحب انت تعمل شين تجيب سترينج وتختار انت التاي نتاعها. باغ اكزومبل تقول له نحب شين ما تفوتش ال 20 كاركتير. اش تجي تعمل؟ تكتب var نو نو اللي هو اسم الفاريابل دو بوان سترينج وانتر دو كروشي تحط اللونجور نتاع الشين اللي حاجتك بيه 20 هنا نبدا قلت له 20. دونك نو هذيا تكون فيها من 0 حتى ل 20 كاركتير. تنجم تكون 10 11 12 13 14 20 لكن ما تنجمش تفوت ل 20. Une chaîne peut être manipulée caractère par caractère grâce à la notation CH de I. I est l'indice rang du caractère voulu dans la chaîne CH. Exemple de point CH reçoit bac étoile 2018. Normalement, bac 2020. CH de 4 contient étoile. ايش معناها؟ كي تعمل هكا CH de وهنا اونتر دو كروشيه 4 معناها قلت له امشي للشين السين سي هاش ولا الشين سي هاش والى الفاريابل سي هاش لوج لي على الحرف رقم 4 يجي هو يحسب 1 2 3 4 الرابعه باش يلقى فيها ايتوال. تنجم تعمل عليها افيكتاسيون. باغ اكزومبل انت تحب الحرف الرابع تبدلو بتيريبا دي تقول له سي هاش دو 4 رسوا وتعطيه هذه التيريبا. دونك الشين تتبدل كامله تولي سي هاش يجي يعمل هو بي ا سي 1 2 3 الرابعه هذه يفسخها ويبدلها بالتيريبا هذه باش تولي كيما هكا باك تيريبا 2018. هذوما دي فونكسيون بريديفيني سير لي شين دو كاركتير. نجمو نستعملو فونكسيون على لي شين دو كاركتير موجودين يعرفهم الباسكال. لونغ ولا لانث نعملو لانث سي هاش اللي هي تعطيك طول الشين. كونكات سي هاش 1 سي هاش 2 يشد دو شين يلصقهم لبعضهم يحطهم في السي هاش. سي هاش رسوا كوبي سي هاش بي ان معناها شد شين سي هاش يحط فيها في الشين سي هاش شد شين سي هاش من البوزيسيون نيميرو بي يعمل كوبي الان كاركتير هما ديجا موجودين عندكم هنا. بار اكزومبل شد بونسوار من البوزيسيون الرابعة اللي هو الحرف الرابع 1 2 3 4 من الاس ياخذ 4 كاركتير اللي هما هذوما حتى السوار. دونك سي هاش تولي فيها سوار. بوز سي هاش 1 سي هاش 2 يشوف لك البوزيسيون تاع سي هاش 1 في سي هاش 2. بار اكزومبل هنا ار او تلوج عليها في كلمة بروفيسور تلوج على كلمة ار او في بروفيسور تشوفها منين تبدأ. دونك تكتب له بوز فيرجيل ار او فيرجيل بروفيسور. دونك هو واش يجي يعمل اسكو هذه ار او لا هذه ار او القى ار او. دونك يحط لك البوزيسيون وين يلقاها في البي لا 1 2 تبدا من الار 2. دونك يحط لك من بدا يلقى الكلمه ليكس تاخذ 2 اللي هي البوزيسيون تاع وين موجود ديك. بار اكزومبل اخر هذه ار او انت حطيت له ماجسكيل مش موجوده هنا خاطر هذه ار او مينيسكيل ما تتحسبش مش موجوده هنا. دونك الاكس تاخذ فالور 0. كالعادة إفاس انسير استير فال هذه ديليت تفسخ من شين هذه تعمل انسيرسيون تاع شين دون زين اوتر شين. استير تعمل الفاريابل تردو شين وهذه العكس اللي هي الشين تردها فالور وتعطيك النومبر نتاع الايرور كان عرضها ايرور. هذوما تقراهم هما كالعادة في الالغوريثم كيفاش تخدمهم في الباسكال الرول. وهذا اكزامبل باش ما نطولش عليكم برشا الفيديو. ابليكاسيون هذه زادت تنجمو تخدموها سهلة. طلعوا لي الفالور نتاع البي او والبي اف بعد سيكونس هذي وعملوا لي ديكلاراسيون خليوا لي الفالور في كومنتير ولا حاجه وتو انا نعطيكم الريزلت. باهي نتعداو لي تيب سكالير انيميري تيب انترفال et le type tableau. Le type scalaire énuméré. Généralement, un type scalaire énuméré est une donnée de base représentant une seule valeur ayant un procédure et prédécesseur et un successeur. Exemple entier caractère. باهي تيب سكالير انيميري هو تيب نصنعوه احنا ونحطو فيه دي فالور معينين. شوية اخرى باش نفسرها لكم بريزونطاسيون. لو تيب سكالير انيميري est un ensemble ordonné et fini des valeurs énumérées par leur nom. Exemple نجمو نعملو تيب اسمه سيزون نحطو فيه سيزون نحطو فيه اوتون هيفير برانتون ايتي.
Les valeurs de type scalaire énuméré sont ordonnées selon leur ordre de déclaration. autant أصغر من إيفير وإيفير أصغر من برانتون برانتون أصغر من إيتي. إيش معناها هذا؟ معناها أنت كأنك شديت كيس، جبت كيس وحدك وحطيت فيه حطيت فيه كعبة حلوى، حطيت فيه كعبة شوكولاتة طابعة شوكولاتة، وحطيت فيه ما نعرفش تفاح. دونك الكيس هذاك ينجم يكون يا اما كعبة حلوى يا اما شوكولاتة يا اما تفاح، اللي هو التيب هذايا اللي صنعته انت. وكي تكتبهم انت هنا تديكلاريهم بالترتيب يبقى كاينهم، تنجم تقارنهم، تنجم تقول هذه اصغر من هذه وهذه اصغر من هذه وهذه اصغر من هذه، معناها الاخرانية هي اكبر واحدة. ديكلاراسيون نستعملو تي دي ان تي، تابلو ديكلاراسيون دو نوفو تيب. نكتبو هنا تيب، اسم التيب ايجال ولي فالور الموجودين فيه، معناها هذية نكتبو هنا سيزون وبعد نعملو بارونتيز نحطو اوتون ايفير برانتون ايتي، والا نجمو نعملو تيب واحدة جور ونحطو لندي ماردي ميركودي حتى الديمانش. tableau de déclaration des objets بعد نعملو nom de variable و nom de type. par exemple نعملو x de type saison. au niveau du langage turbo pascal فما طريقتين باش نجمو نستعملوهم في التربو باسكال، اما نكتبو تيب واسم التيب نحطو لي فالور فيه وبعد نعملو variable nom de variable واسم التيب هذايا. par exemple انت تحب تديكلاري x de type saison، تكتب هنا تيب سيزون ايجال ايفير ايتون برانتون ايتي وتعمل هنا فار اكس تيب نتاعها سيزون تولي، خاطر السيزون تولي هنا عندك معروف. دوزيام ميثود نعملو نون دي فاريابل، هذه ميثود اسهل. نعملو نون دي فاريابل بار اكزومبل اكس دو بوان ونحلو بارونتيز ونحطو لي فالور تنجم تاخذهم اكس ونسكرو البارونتيز بون فيرغي، معناها نعملو فار اكس deux points été hiver printemps automne ونسكرو البارونتيز. دونك اكس تنجم تاخذ كاين لي 4 فالور هذوك. باهي تاو لي تيب انترفال. لي تيب انترفال possède la même propriété qu'un type scalaire donné entier caractère type scalaire énuméré. تيب انترفال هو انت باش تاخذ ماك لي كاركتير هذوك اللي حكينا عليهم بكري من 0 ل 255 تقول له ابدا من كذا حتى لكذا، معناها ابدا من البلاصه المعينه هذيك حتى البلاصه المعينه هذيك، تنجم تكون حروف ولا ارقام ولا اللي هو بار اكزومبل انت حاجتك بلي ليتر مينيسكيل، حاجتك في تيب اكس تنجم تكون فيها كان لي ليتر مينيسكيل، ديكلاري الاكس دو تيب تحطها في الانترفال اللي هو من ا مينيسكيل حتى للزد مينيسكيل. بار اكزومبل نجم تعمل تيب ليتر ماجيسكيل تقول له راك باش تبدا من الأ ماجيسكيل حتى للزد ماجيسكيل. باهي ديكلاراسيون دو نوفو تيب كيما نعملو هكا تيب نون دو لانترفال بار اكزومبل نسميه ليتر مينيسكيل، بورن انفيريور نحطو هنا بار اكزومبل بيتي تا والبورن سوبيريور هي البيتي زد. ومن بعد نعملو كالعادة نون دو فاريابل والنون دو لانترفال اللي هو هذايا اللي سميتو ليتر مينيسكيل. دونك بعد باش تسحق زد دو ليتر مينيسكيل تقولو زد والتيب نتاعها ليتر مينيسكيل، يولي يعرفها هو خاطر عنده البورن انفيريور والبورن سوبيريور. au niveau du langage Pascal تكتب nom de l'intervalle égal borne تكتب type nom de l'intervalle égal borne inférieure borne supérieure كما قلنا par exemple باش تصنع variable ينجم يكون كان دي لتر مينيسكيل، تكتب هنا اسم الانترفال لتر مينيسكيل égal à de point z point virgule. nom de variable par exemple بعد هنا باش تحقق مين باش تسمى تكون لتر مينيسكيل تعمل مين دو بوان تيب نتاعها لتر دي مينيسكيل لتر مينيسكيل. عندكم اكزرسيس 1 و 4 باج 35 نجمو تاخدوهم. باهي نتعداو للتيب الاخراني اللي هو تيب تابلو. تابلو هو شنو؟ un tableau est une structure de données permettant de ranger un nombre fixe d'éléments de même type. Chaque élément du tableau est désigné par un indice qui doit être forcément de type scalaire, entier ou la caractère. Un tableau est caractérisé par son nom identificateur, le nombre des éléments et les types de ces éléments. باهي نفسر لكم شوية، نرجع نرسم خاطرني ما نعرفش نرسم. تيب تابلو هو شنو؟
هو انك باش تجي انت باش تجي انت تصنع تابلو كيما هكا. انت ماكش باش تصنعه، لكن هو في مخ في الاورديناتور في مخه باش يتسجله كيما هكا تي التابلو. بار اكزومبل هكا. انت بعد تجي تعبيه بدي فالور هنا فيه من داخل. كيما نقولوا هنا باش تحط 3 ان سيت. كيفاش تعبيهم كل شيء توصلوا هذه جيست معناها تعريفات عامة باش تفهموا الماتريال متاع الخدمة اللي باش نخدموا به بعد. دونك انت باش تصنع له في مخه هنا، تقول له راهو التابلو هذايا اسمه تاب مثلا، وراهو باش نحط فيه دي زونتي دو تيب اونتي معناها هاي اونتي فاسيل. دونك التابلو كاركتيريزي عنده 3 كاركتيرستيك. هو ساعة كيما ما قلتلكمش اللي هو هذايا تبدا تحسب هنا هذايا 1 2 3 4 5 6 معناها هذايا الكاز نيميرو 1 الكاز نيميرو 2 المربع الثالث المربع الرابع المربع الخامس. دونك تابلو كاركتيرستيك كاركتيريزي باش تابلو كاركتيريزي بار الحاجة الأولى اللي هي اش باش تحط فيه اسمه وقديش يهز معناها قديش لونغور نتاعو. باهي نرجع للبريزونطاسيون. ديكلاراسيون تابلو دو ديكلاراسيون دي زوبجي نستعملو تي دي او. بار اكزومبل نسميه ايدونت تابلو هذيا نسميوه بار اكزومبل موي. هنا باش نعملو تابلو نحطو فيه المويان كيما انا سميتو تاب انتي تسميه موي. تقولو راهو تابلو دو 30 ريال معناها باش تعطيه لي كاركتيرستيك الكل، الاسم اللي حكينا عليه 30 قداش يهز وريال هو التيب اش باش تحط فيه. او نيفو دي توربو باسكال نعملو فار ايدونت تابلو اللي هو بار اكزومبل نعملو فار موي دو بوان الري والبور انفيريور البون سوبيريور معناها قداش باش تحط فيه. بار اكزومبل نعملو الري ديما نستعملو نحنا الري 1 دو بوان 100 خاطر مانيش باش نفوتو 100 نورمالمون في حتى اكزرسيس دونك نحطو نخليو لارجمون سيفيزون. نعملو فار موي دو بوان الري هذي ديما تكتب هكايا 1 دو بوان 100 اوف وهنا تحط تيب ليماج باش تحط فيه كيما قلنا هنا احنا باش نحطو ريال تعمل اوف ريال. وعندكم اكزرسيس 5 باج 41 تنجمو تخدموه. باهي تو كملنا الخدمة. باهي باش ما نطولش عليكم برشا نورمال الفيديو تاعو طويل ساعة غير ربع. باهي هذايا شابيتر من اطول لي شابيتر الموجودين. دونك ما نحبش نكثر عليكم برشا. هذايا لازمكم تفهموا لي نوسيون دو باز. اللي ما تفرجش لازم اكيد جدا انه يتفرج في الفيديو زيرو باش نكونوا واضحين باش ينجم يفهم كل شيء وما يلقى حتى صعوبة وما يلقى حتى اشكال. اي واحد ما يفهمش حاجه ينجم يحط لي في لي كومنتير. شنو هي اخر فهمتوش حاجه تحطوا لي في لي كومنتير. اللي عنده سؤال يسالوا. اليوم تاع الجروب تنخليه لكم في كان تتفرج في اليوتيوب تنخليه لك في لي كومنتير في الديسكريبسيون. ادخلوا للجروب اي حاجه ما فهمتوهاش اسالوا في الجروب. البروفيل نتاعي تلقاه في الديسكريبسيون ولا كان تتفرج في الجروب تلقاها وين الفوق. ما فهمش اي سؤال يسأل ما فهمش اي حاجة يهبط في الجروب يماركيني والا يبعث لي في البريفي. ان شاء الله نجاوبكم الكل والسلام عليكم ورحمة الله.